السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي. اليوم جبت لكم عصير سهل سريع منعش ويجي بزاف زاكي، يليق لرمضان بمكونات بسيطة والبنة تاعو بزاف هايلة. خليكم معايا نشوفوا الطريقة خطوة بخطوة. وللتحضير عندي هذه الفواكه: حبه تاع بنان، حبه تاع تشينا، حبه تاع تفاح، كذلك حبه تاع موز، و pot تاع الياغورت. بالنسبة للياغورت حاولوا تستعملوا الذوق اللي يجي متماشي مع هذا ال jus، هو يا ذوق موز ولا ذوق اناناس. نقشر الفاكهة جيدا، القارص والتشينا حاولوا تنحوا لهم هذيك القشرة البيضاء والنواه، لانهم هما اللي يعطوا لكم المرارة في les jus تاعكم. التفاح كذلك نقشرو ونقطعهم كامل ونحطهم في الطاس اللي راح نرحي فيه هذا ال jus. بعد ما نقطعهم كامل ونحطهم في الطاس نضيف عليهم ال pot تاع الياغورت. اما بالنسبة للسكر والماء راح يبقى حسب الرغبة. انا بالمقدار المضبوط استعملت كاس 240 مليلتر، حطيت 3 كيسان من الماء البارد معاهم نص كاس من السكر، وجاني هذاك هو القوام تاع ال jus، يعني ما هو ثقيل ما هو خفيف. رحيته في هذا الروبو، انا الروبو تاعي يرحي مليح يعني ما يبقاش فيه الحبيبات. نتوما اذا الروبو تاعكم يبقى فيه الحبيبات تقدروا بعد ما تكملوا تصفيوه وتفرغوه مباشرة وهو بارد. وبهذا نكون وصلنا لنهاية فيديو اليوم. كما شفتوا عصير منعش وبزاف بنين، ننصحكم تجربوه وتخلوا لي رايكم في التعليقات، وسامحوني بزاف على صوتي لانه راني مريضه. وما تنساوش تفعلوا الجرس وتخليوا الاشتراك حتى يوصلكم في كل جديد. نلقاكم في فيديو جديد باذن الله.